وجات اللحظة باش انه ندخل لل cinquième. اول مرة كيبان لي داك الشيء وانت راه مختلف تماما على الاعدادي. شفت المهم فين كيكون المدير، انا شنو صحاب ليا شي قيس. هذا هو الهبال اللي كدير فاش كتدخل اول مرة لل cinquième. دابا جات الوقيته باش انه نقول لكم واش انا درت اداب ولا عيبي. انا يا صراحة الدراري، واش دروا الدريات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا صراحة غادي يكون فيديو مختلف على كاع الفيديوهات اللي لحتوهم في القناة، حيت اليوم غادي نعاود لكم واحد story time على شكل قصة اللي هربانه ديال بصح. اليوم العشرين غادي نعاود لكم على اول نهار طلعت للثانوي. انا عارف بلي بزاف ديال الناس كيتفرجوا فيا في هذه القناة غادي يطلعوا هذا العام للثانوي، فراه كنصحك انك تفرج في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت اليوم غادي نعاود لكم بزاف ديال البلانات واللي وقعوا ليا ملي طلعت للثانوي اول مرة. الا قال لك شي صاحبك راه الاعدادي بحال الثانوي فراه غير استخمو حيت عرفوا بلي كيكذب عليك. A few moments later. اولا وغير باش تكونوا عارفين واحد اللعيبة، اكثر حاجة كرهتها في التسعة هي الجهوي. صافي راه فاش كيجي في اخر العام كيجيك واحد stress، كتقول تفو صاحبي دابا انايا خاصني ندوز الجهوي هذا العام هذا، واش غادي ندوزو بخير وعلى خير، هاد الصيف هذا ما غاديش ندوزو بخير وعلى خير. والعكس ملي كتطلع لل cinquième كتقول الله واخيرا غادي ندوز غير الفروض، غادي ندوز الفروض، غادي نجي فوق مزيان، غادي نطلع طق طق السلام عليكم، غادي نطلع ال sixième. انا ملي دوزت الجهوي للعباد عرفت راسي بلي نجحت، قلت الله الحمد لله، بعدا الحمد لله غادي نطلع لل cinquième العباد، غادي ندوز الفروض في الدورة الاولى، الفروض في الدورة الثانية، والصيف غادي ندوزو بخير وعلى خير، ما كاين لا امتحانات لا توزع، غادي تطلع غادي تنجح غادي تمشي لل sixième، الله يعاون عشي. المهم صافي هي هذيك. انا ملي عرفت راسي نجحت في التاسعة صافي هي هذيك العيبه، دوزت الصيف ديالي، مشيت تساريت العيبات. راكم عارفين ملي كيدوز عليك ديك stress ديال التسعة، ديك stress ديال الجهوي، كتقول تجيك واحد الراحة نفسية من بعد ما كتنجح، راه هربانه ديال بصح. غير باش تكونوا عارفين واحد اللعيبة، une fois عرفت راسي باللي نجحت، مشيت تساريت، مشيت عند المهم مشيت عند جداتي، مشيت المهم اي حاجة لكم على بالكم، مشيت درت اللعيبات البحر la piscine، المهم زاهيه ديال بصح. ملي وصلت الوقيته ديال القراية صافي هي هذيك، مشيت تسجلت. ما غاديش نقول لكم ما كانش فيا شوية ديال الخوف، ولكن ما كانش داك الخوف ديال التسعة، يعني ديك التسعة راه كدوز جهوي، ولكن ال cinquième راه ما كاين لا جهوي لا توزع. مشيت سجلت العباد، وجات اللحظة باش انه ندخل ال cinquième اول مرة. مشيت دخلت العباد، كيبان لي داك الشيء وانت راه مختلف تماما على الاعدادي. اولا انا كيبان لي، تخيلوا معايا درت واحد اللعيبة، شفت كيكون المدير، انا شنو صحاب ليا شي قيس. هذا هو الهبال اللي كدير فاش كتدخل اول مرة لل cinquième. كنشوف هكا كنشوف هكا، ما كنلقى غير الاقسام. ما دابا المشكلة ما عارفش لا فينا هما الاقسام، ما عارفش لا فينا هما المكتبة ديال المدير، ما عارفش لا فينا هي المكتبة. ترى كنقول لك اول مرة كندخل الثانوي، ترى بحال اول مرة كندخل. انا شنو درت؟ شفت الدراري والدريات مجموعين على استعمال الزمن، مشيت للعيبات، شفت راسي لقيت باللي جيت في واحد القسم. تخيلوا معايا انا ملي شفت استعمال الزمن ما كنلقى حتى واحد كنعرفو ولا كيعرفني. واش عرفتي شنو هي اول مرة تمشي للثانوي واول مرة تدخل شي قسم وحتى واحد ما كتعرفو وحتى واحد ما كيعرفك؟ المهم صافي هي هذيك. ومن الزهر ديالي تخيلوا معايا دابا حنايا مشينا في نهار الاثنين انه نقراو. تخيلوا معايا في اول حصة عندنا الرياضة، ترى كنقول لك جاتني واحد الفرحة اللي روان يلبس. علاش؟ حيت راه الرياضة عرفتها، المهم لا هادي باينة غادي تعرف فين جات الرياضة. مشيت هي هذيك، دخلت الملعب، دخلت لذاك الملعب وانا كنلقى الدراري والدريات اللي كيقراو معايا اللي جاو معايا. المهم صافي هي هذيك. انا شوف غير باش تكونوا عارفين هاد اللعيبة، دابا جات الوقيته باش انه نقول لكم واش انا درت اداب ولا علمي. انا يا صراحة الدراري درت اداب. شوف بلا ما تقولوا لي العيبات علاش ما درتيش علمي، حيت راه علمي صاحبي صعيب شوية. انا شوف غير باش تكونوا عارفين واحد اللعيبة، راه كنت داير علمي، ولكن الدراري قريت وقت تماك واحد السيمانة في علمي، داكشي الماط العيبات بدلت عشرة والحمد لله قبلوني. راه غير باش تكونوا عارفين واحد اللعيبة، ملي كدير علمي راه ملي كتبغي تبدل راه شوف واش يقبلوك ولا ما غاديش يقبلوك، يعني انت الزهر ديالك. والحمد لله الدراري نجحت وسوا هادشي اللي كاين. دابا ان شاء الله راه غادي نطلعوا لل sixième، غادي نشوفوا شنو كاين تماك العيبات. راه شوف دابا راه عندي الامتحان عاوتاني الجهوي والعيبات، يا ربي تحضر السلام الدراري وصافي. كنتمنى انه هذا العام هذا نجح، واذا كنت كتشوف هذا الفيديو هذا العام ولا العام اللي جاي. راه عطيت التجربة ديالي، يعني كيفاش دوزت، المهم كيفاش انه مشيت طلعت الثانوي اللعيبات. وشوف غير باش تكون عارف واحد اللعيبه، راه شوف القراية راه ما خاصكش ديرها في بالك، يعني راه ماشي هي كلشي. لا طلع لل cinquième مثلا ماشي شي حاجة شي لعيبة هكا، ما خاصكش يكون فيك لا stress لا والو، واخا صراحة غادي يكون فيك stress. so هادشي اللي كاين الدراري والدريات، كنتمنى انه يكون عجبكم هذا الفيديو هذا واستمتعتوا معايا. ما تنسوش معكم واحد like، abonner، وتفعلوا الجرس، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. peace عليكم.